ويا لا غاب اللي يترك هالأب ويمشي بالله شنو حالته. تقول له جاني العيد جاني العيد واهل العيد غير ويا جاني العيد واهل العيد غياب واعزاز القلب شو حضر التراب. بيت اقرا المولاة الزهراء ولكن هالجمع كله يقرا. اقول اذا تحضر بكل عزاء للحسين الليله تجي لعلي لو ما تجي لعلي الليله هي اللي تمسح الدم هي اللي تمسح الجراحات. هذا مجلس ذكرنا فيه علي والحسين ذكرنا الوالده والقلب ودور عزبنا وين ما يا ابني المعاد عاد شاي لعبت عليه الخيل نيدان تهدمت والله أركان الهدى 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 تهدمت والله أعلى أعلى تهدمت والله أركان الهدى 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 تهدمت والله